السلام عليكم الإخوان. كنتمنى هذا الفيديو يكون فيه من الإفادة اللي غتكفينا إن شاء الله. اللوجيسيال اللي غنتكلم لكم عليه اليوم هو ديالوكس ايفو الفيرسون الأخيرة 9. ديالوكس ايفو هو هذا كيف ما كتلاحظوا على الصورة، هو هذا. نفتحوا الآن هذا اللوجيسيال. ديالوكس ايفو كيف ما كتعلموا هو اللوجيسيال المختص في اللايتين وكنقولوا الاناره. هذه هي الفيرسون الاخيره ديالوكس ايفو 9 اللي يلاه تم الطرح ديالها في هذا الشهر، هذا اوائل ديال هذا الشهر. كنتمنى نكون نفيدكم بشي حاجه ان شاء الله. الان غندخلوا الواجهه ديال ديالوكس ايفو. هذه هي الواجهه الاولى اللي كتطلع ملي كتحلوا الديالوكس. الان كيعطيكم نديروا واحد الاطلاله على الواجهه ديال الديالوكس. لهاد الخانه الاولى planification extérieure de l'édifice. هذه الا كنا غنصوبوا une partie à l'extérieur des jardins ou bien les voies. l'importation du plan de l'IFC. هادو كنقدروا نامبورتيو منها لي بلون سوا AutoCAD vers D2VG او لا كنقدروا نامبورتيو دي زيماج. هنا planification de la pièce كنقدروا نقادو بها une pièce l'intérieur ديالها بياس صغيره. هنايا éclairage des rues، هنا كنقادو به لي فوا، نقدروا نديروا l'éclairage de l'extérieur. وهنايا planification intérieure simple، هذه بحالها تقريبا بحال planification de la pièce لا ميم. هنايا ناخذ واحد المثال اللي نقدروا نامبورتيو منه واحد ان بلون. انا كنت ديجا حطيت واحد ليكزامبل، هو نامبورتيوه دابا ونبينو لكم باش تعرفوا الطريقه ديال لامبورطاسيون ديال لي بلون، كيفاش نامبورتيو ان بلون اوتوكاد نحطوه في ديالوكس ايفو ونخدموا عليه نقطه بنقطه، وهكذا كنتمكنوا منه مزيان. ملي كيطلع لنا بهذه الطريقه هذا كنديروا poursuivre. من بعد سيليكسيوني لي زونيتي، كنختاروا اليونيتي اللي ديجا مخدوم بها لو بلون. هذا مخدوم البلون اللي زدت انا مخدوم بسنتيمتر، وكنديروا تيرميني. الان كنلقاو لو بلون اللي زينا، ها هو هذا لو بلون اوتوكاد. نفتحوا البلون اوتوكاد باش تشوفوا اكزاكتومون واش هو هذا. poursuivre continue. هو هذا لو بلون اوتوكاد، وهذا البلون اللي امبورتيناه هنايا في ديالوكس ايفو. ديالوكس ايفو ما كيختلفش على لي فيرسون القدام ديالو 8.1 ولا 8.2. لي فيشي من هنا كنختاروا نوفو بروجي الا بغينا نخدموا فيرسون، نخدموا اون بتيت ديمونستراسيون بروجي اللي يكون صغير. الان باش كناخذوا وكنرسموا لي مور، كنمشيو لاول نقطه اللي نقدروا نخدموا بها. هنايا كيف ما كنقولوا اعتذر، هنا كيف ما كنقولوا الوحده اللي خدامين بها هي السنتيمتر. كنكوشيو هذا ريبريزونتي بروجيكسيون 2D ا 3D باش كنقدروا ناخذوا لا 3D في الاخر. كنجيو لو تيران، كنكليكو على التيران، كنمشيو لديسيني ان élément au sol rectangulaire ou bien dessiner un nouvel d'édifice. داكور، هو اللي كنقدروا نرسموا به لو بلون ديالنا. كناخذوا البروميي بوين فوا، كناخذوا لا دوزيام بوين، كناخذوا لونتوراج ديال لو بلون كامل، لا troisième et la quatrième. on clique le bouton droit fermer polygone. هكذا كنمشيو لا بارتي 3D كنشوفوا لو بلون ديالنا كيفاش جا. هو هذا لو بلون ديالنا كيف ما كتشوفوا دابا.
كنرجعوا لهادي دو دي فيرسون دو دي فيو دو بلان دونسومبل. دابا ليطاب الجايه شنو كنديروا بعدا كنسميو هاد لو بلان هذا ديالنا حنايا في نيفو ريتشوسي. هنا كنعطيو لا هوتور ديالو في هاد لابارتي هادي. لا هوتور نخليوها 2 متر 80 هي اللي كتكون ستاندار. داكوغ دابا كنجيو باش نقادو لا بارتي انتيريور ديال هاد لو بلان هذا. يعني كنقسمو لو بلان نقسمو نخليو لا كوزين بوحديتها لا كور الكراج سيجور هكذا كنقادو لو بلان ديالنا مزيان. داكوغ كنجيو لهاد لا بارتي ديسيني نوفو كونتور انتيريور كنكليكيو عليها هكذا كناخدو شاك زون بوحديتها. كناخدو la partie intérieure ديال le plan, la première point, la deuxième, troisième et la quatrième. On clique à droite, fermer polygone. نشوفو كيفاش عطانا en 3D. هاد la partie هادي هي la cuisine ديالنا. دابا نكملو même façon باش ناخدو الكور ديالنا. Dessiner nouveau contour intérieur. كناخدو les points ديالنا. soit كنمشيو لا ديرنيير بوين كنكليكيو عليها اولا نكليكو دغوات نديرو فيرمي بوليغون. كناخدو هذا الصال دو بان ديالنا حتى هي نكتفيو بهاد لي 3 كويزين كور اي لو صال دو بان. نشوفو لا 3 ديال 3 دي كيفاش اكزاكتومون صا. كيف ما كتشوفوا هنا كاينين دي بورت. لي بورت اللي غناخدوهم غنمشيو لا كاتريام كاس اوفرتور ديديفيس كنكليكيو عليها. هنايا كما كنشوفوا كاينين دي فونيتر مكتوبه. ملي كنكليكيو سير سيليكسيوني كيعطينا لي بورت اللي كاينين كيعطيونا لي فونيتر لي اوفرتور اللي كاينين لي زيكزامبل ديالهم باش نخدموا بهم. كياخذ شويه الوقت مي بون. هنايا كيف ما كتشوفوا كاينين لي فونيتر كاينين لي بورت ستاندار لي بورت الاشكال اللي كيف ما بغينا. داكوغ ناخذوا لا بورت ستاندار كليكو دو فوا ومن بعد كنكليكيو سير ديسيني نوفيل اوفرتور ديديفيس. كناخذوا لا بروميير بوين وكنديرو كنحطوها هنايا كناخذوا ديزاين. هنايا كيف ما كتلاحظوا تحط لينا لا بورت ديالنا. نشوفوا في لا 3 دي كيتحط شوفوا ها هو لا بورت ديالنا تحطات الاولى. هنايا كيف كتشوفوا كيف ما كنديروا باش نقادو باش كنقادو باش كتسهل علينا نقلبوا لو بلان ونتحكموا فيه كيف ما بغينا. كنخدموا بالبوطون دغوات ديال لا سوري كنحركوها كيف ما بغينا. داكوغ نمشيو لا 2 دي باش نحطو لي دو بورت اللي بقاو لينا. نمشيو عاوتاني ديسيني نوفيل اوفرتور ديديفيس ونحطو لا بروميير بوين ديالنا ونحطو لا دوزيام بوين. هنايا الباب غيبان لكم تحت كبير بهاد لي ديمونسيون هادو لحقاش هاد لا بارتي ديال السيجور مازال ما خدمناهاش. سكيفاي خاص ضروري يكون خدمنا لو بلان كامل باش هكذا كيكونوا عندنا دي مور اللي نقدروا فين نحطوا فيهم لي بورت. داكوغ نسيبريمو هذا. الان نمشيو وناخذوا نديرو اكزامبل ديال اون فونيتر باش نحطوها حتى هي وتعرفوا كيفاش تخدموها. كيف ما لاحظتوا غنمشيو نكليكو على سيليكسيوني ابري نمشيو لفونيتر ستاندار هي هادي نمشيو لديسيني نوفيل اوفرتور ديديفيس. ابري نديرو غير حنا نسنتو كوم كوا هنايا كاين نحطو في لا كوزين كاين دي فونيتر نحطو اون بوين هنايا لا دوزيام بوين لا بروميير فونيتر نمشيو لديسيني نوفيل اوفرتور نحطو لا دوزيام فونيتر ديالنا هنايا ونمشيو لا 3 دي باش نشوفو اكزاكتومون كيفاش عطانا. كيف ما كتلاحظوا لا فونيتر الاولى لا فونيتر الثانيه هذه الان
كنبينوا لكم كيفاش امبورتينا ان بلون اوتوكاد حطيناه في ديالوكس ايفو 9. ابخي كيفاش درنا لي زيسباس قديناهم. من بعد شفنا كيفاش كنحطوا لي بورت لي فونيتر. داكوغ. الان كيبقى لينا باش نعطيو لواحد لا كولور اللي نقدروا نخدموا بها الانتيريور. كنمشيو نديرو لا 3 دي ديالنا باش نخدموا لا كوزين ديالنا. الان غادي نمشيو لا بارتي اللي مكتوب فيها ماتيريو. ها هي هنايا كاينه اغوش ماتيريو. كنكليكيو سور لو مور اللي بغينا نبدلو ليه لا كولور ديالو، وكنختاروا لا كولور اللي بغينا من هنايا. سوا كنمشيو ناخدو الماتيريو، اون كليك سور سيليكسيوني كاتالوج دو ماتيريو ou bien لي كاتالوج ديال لي كولور. نمشيو حنايا حيت باغيين لي كولور ديال لي مور نحطوهم. نمشيو هنايا كيف ما كتشوفوا هنايا ديفيرون كولور اللي بغينا نخدموا بها. نخدموا بهاد لا كولور هادي بلو. كليك دو فوا. داكوغ. ابليكي. on ferme ça. on glisse هاد لا كولور نغليسيوها ونحطوها فهاد كنحطوها فهاد لو مور. كيف ما لاحظتوا لو بلون كامل كيولي بهاد لا كولور. سينون الا بغينا نعطيو لا كولور جوست لهاد لا بارتي في لو مور، نديرو كونترول زد باش نرجعو لور. كناخدو peindre le matériau on clique sur هاد لو مور بوحديتو. كيف ما لاحظتوا كيعطينا هاد لا كولور. الا بغينا نبدلو لا كولور نمشيو لهذا نديرو peindre le matériau après نحطو هنايا كيف ما لاحظتوا. شوفوا نمشيو الان لو سول. لو سول كيف ما درنا قبيله كنمشيو لسيليكسيوني من غير كنمشيو للكاتالوج ديال لي كولور. كنمشيو للكاتالوج دو ماتيريو اون كليك دو فوا. كيعطيونا لي ماتيريو اللي كاينين سوا اكستيريور سوا انتيريور. حنا غنبغيو الانتيريور. لو كاتالوج انتيريور كيعطينا هادو. لو سول هانتوما كتشوفوا اكزاكتومون شنو اللي كاينين ديال لي ماتيريو. حنا نختاروا اللي بغينا نديرو حنايا نابورت كي. الا لاحظتوا راه كاين هنايا حتى لي بورت وكاين حتى لي فونيتر نخدموا بهم حتى من هنايا. الا كفانا سينو نمشيو ناخدو ان تكستور اللي نحطوه في لو سول. نديرو هاد الخشب هذا نحطوه اولا هاد لو بوا دغاسين. كليكيو عليه دو فوا ونسدو لا فونيتر. من بعد كناخدو لو peindre de la matériau on clique ici. وهكذا كنلاحظوا بلي كملنا لا كويزين. من بعد كيبقى لينا سوا نحطو الماتيريو اللي بقاو لينا كاملين اولا وكيبقى لنا نحطو ليكليراج ديالنا في هاد لو بلون. كنتمنى هاد الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، و كنتمنى ديروا ليا ابوني باش هكذا نكملوا ان شاء الله ونخدموا حوايج اخرين على في ديالوكس ايفو 9. ان شاء الله نطرقوا في الفيديو الماجي ان شاء الله نطرقوا كيف نحطوا الماتيريو كيف نحطوا ليكليراج ونقادوا لو بلون ان شاء الله كامل. شكرا لكم بزاف. ميرسي بوكو.